ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا. أهلا بكم في قناة افهم وتعلم. موضوع حلقتنا النهاردة عن ألم السرة عند الحامل. لو أول مرة تشوف القناة ما تنسيش تضغطي لايك وتشتركي في القناة مع تفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا. بسم الله، يلا نبدأ الفيديو. يعد ألم السرة إحدى الأعراض الطبيعية والشائعة خلال فترة الحمل، مع زيادة حجم البطن خاصة في الشهور الأولى والأخيرة من الحمل، ويمكن للحامل أن تشعر بهذا النوع من الألم أثناء حملها بإحدى أطفالها، بينما لا تشعر به أثناء حملها بطفل آخر. طرق التخفيف من ألم السرة أثناء الحمل: 1. النوم على إحدى الجنبين وتجنب النوم على الظهر والبطن. 2. دعم البطن بوسادة مخصصة أثناء الاسترخاء لتخفيف الضغط. 3. دهن البطن بالكريمات التي تمنع تشقق الجلد وتخفف من الحكة والتهيؤ مثل زبدة الكاكاو. 4. الاستحمام بماء بارد وعدم الاستحمام بماء ساخن. وهنا نكون وصلنا إلى نهاية حلقتنا. لو أول مرة تشوف القناة ما تنسيش تضغطي لايك وتشتركي في القناة مع تفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل فيديوهاتنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.